ابو عادل، ابو عادل، ابو عادل. حتى لو يفوز من يوم لبكرة ما يفرق. شباح كان يشتغل ويا ابو شاهين بتركيا. تخاسي، ما اشتغلت ويا احد. اقسم تخاسي. بالله كان لا يجرب تحالف، لا بالمطر. تحالف، لا تحالف. جاب لي يا ابو فيصل العنزي، تحياتنا له والله العظيم. كيف يعني ما اعرف احد. جابه باسطنبول كان يدرس والله ابو عادل. لا تحالف، لا تحالف. كان عمر شباح ابو شاهين. كان صغيرون متبتب، كنا طلع هرثه قبل العيد، زين. تخاسي، تخاسي، تخاسي. اصلا وانا صغيرون ضعيف، شوف شوف يطلع وجهي. شكله. تذوق. شوف. اطلع صوره. ما متبتب. يا ولد، صوره الشباح من كان بتركيا. لا لا، ما عليك من كذوب، كذوب وانا مو متابع. هسه سهله، ها يقول لك. هسه طلع صورك. اللي يحكي شاهده وياه، راح اجيب صورته. إيه، ابو عادل. مثل هلا. خلي يولي شنو اتعرف عليه جاب. راح يجيني فلوس الاتراك وابو شاهين ناقده. حس. والله جاب لي اياه ابو فيصل العنزي، تحياتي له من منطقة الحساء، قال هذا ابن اخوي يريد يدرس، يتيم قبل لا يموت ابوه الله يرحمه. تخاسي، الله يسود وجهك. أبوه الله يرحمه، من مات بالوصية. يا القبي، يا القبي، يا ابو شباح الله يرحمه. لا تطيع، لا تطيع يا ابو عادل. يدرس. لا تطيع لي وجه من الفنجان. جدا. ما عليك. والله العظيم يا من ولد. ما عليك. والله من. ابو عادل لزم واحد تركي بهذا المحل، مخبز يسوون بيه سميط. هسه انت عبالك هذا شيب براسه، هذا من طق العجول موتوه من خاسي والله. والله العظيم. خاسي. اقسم بالله. خاسي، تطنز، هذا فيه ملح فوق نفسيته راسك. تعبت. تتكلم على اسكت راسك. لك، خلينا نحكي. اسكت ولا كلمه. اسكت يا صغير. جوز الهند القديم، اسكت. اسكت يا ولا صغير. تتكلم. اسكت. اسكت يا منحط. اسكت. لنقي. اسكت. راح الحكم يا شباح. ورني. والله ما انفذ له، والله ما انفذ له، هذا هو يسمع، والله ما اذا ما ينفذ، والله ما انفذ له، من يوم روح ما انفذ له. والله العظيم، هاي ابو عادل بالمطار لقيته. هذا حصلت. كذوب، كذوب بابونك. والله العظيم. والله اتذكره. بابونك. جاي جدي، بالله الكريم هذا شباح يا ولد والله. لا تحالف، لا والله تحالف. العظيم انت. لا تحالف. والله العظيم انت متنكر وتجدي بالمطار. ما عمره طلع لي جدن زي كذا وانا. لا، باروكه ذا مسويها، مو صدق. الخاسي. لان انت املس، انت مو مشعر، انت املس. يعني الحين انت تطلب شباح. لا، بس انت يا عم. حصانتي انا ابو عادل، وحق هذا شهر رمضان عندي الجولة لا موجودة. تحالف، خله ما أنا والله ما خله ما انفذ له، والله ما انفذ ترى له. هو يعني لان انت وياه فاز، انا ما اخذه رايح جاي يوميا هلسه. خاسي، ما نفذ له، اذا ما ينفذ لي ما ينفذ، ما نفذ له. والله شلون الدجاجة ما يحار واهلسه. ابو شاهين. خاسي. تلعبون شاهين. ولا لا؟ الجولة. شاهين. ها. احسب لي واحد، اثنين، ثلاثة. ليش؟ بس احسب. واحد، اثنين، ثلاثة. شباح. اليوم شوف حسحس، اليوم مزاجه عليك. مزاجي حالي. ولا شيء ما اليوم. مثل عليك. والله. هسه يا ولد. غابي، اسكت. انت لا قبل ولا هسه تقدر تجي تنكث التراب عن كتفولك. تخاسي، الا بزحف فيك. عيب. والوعد في ما قطر. خليك تلحس القاع. الوعد في قطر، اذا خليتك مكان لا، ما للسخريه. خليتك تلحس القاع. والله تعاقب يا الجبل. والله العظيم. والله تعاقب. والله والله تعاقب، تعاقب. والله. والله انت والله تعاقب. والله اشتغلك. خسأت. خسأت. اضربك بوكسات اثنين في ثلاثة. تخاسي، خسأت والله. اقسم بالله القفص الصدر مالتك والله أكسره شلون خسأت. التليفون. ولا تحرك اخليك ظفر. تعيط شلون اللي تريد تجيب هيك تسوي اخ هي يم. لا لا لا، وقف. احترم نفسك. محترم من قبل لا اعرفك، الحمد احترم لله. نفسك، احترم نفسك. اسكت. لا تتجاوز، احترم نفسك. ما تجاوزت. احترم ما نفسك. تجاوزت. احترم نفسك. ولا عليك لا تجيبونك يم للمكتب، تدري ايش اسوي بيك؟ اخليك تلحس الطبلة. والله تعاقب. والله اخليك والله تعاقب. الطبلة والله. لساني انظف منك، ما اتكلم وانا زي كذا، لساني انظف منك ولا كان رديت عليك. الطبلة والله. نشوف، نشوف. وسخ. راح اخليك مكان للسخريه يا وسخ. من يخلينا؟ انت؟ ايوه، وقصبا عليك، اي وانت تشوف. انت ولك. اي انا وغصبا عليك بعد. 25 اضربك سكينتين. والله تعاقب، ما نبي سوالف. والله العظيم. بنشوف افعالك. كافي. بنشوف افعالك. كافي. يلا، ولا وبخليك قدام شوي تفتح بث وانا اطقك. كافي. رايك؟